استاذنكم احنا معانا فيديو هديه للعروسين، يلا نشوفه مع بعض. ايه سر؟ وحشتيني يا حب الحب. وانت كمان وحشتيني قوي قوي يا حب. ارجع بقى. وهو انا يعني مسافر عشان مين؟ ولا شقيان ومتغرب وطالع عيني اللي خلفوني عشان مين؟ وعشان اتجوزك كده هرجع ونتجوز ونعمل احنا عايزين كله. احنا بقالنا سنين بنقول الكلام ده بقى وما بيحصلش. خلاص ارجع ونتجوز ونعمل كل اللي نفسك فيه. يا بنت الحلم بتاعتي ولا بتاعك؟ يا بنت ده انت اللي فيهم. بالعكس.